نكملوا la série d'exercices في le cours d'association des conducteurs ohmiques. اذا بقى لنا l'exercice 3. اذا في هذا l'exercice عندي هذا le montage اللي فيه 4 résistances، يعني 4 conducteurs ohmiques de résistance R1، R2، R3، R4. عطاوني هاد les valeurs ديال هاد les résistances وعطاوني la tension entre A et B. اذا هاد la tension لا بغيت نمثلو entre A et B، اذا قلنا باش نمثلو la tension UAB دائما هاد la flèche كتمشي جهه هاد النقطه الاولى. اذا هذه هي UAB اللي عطاونا فيها 12 12 فولت. 1. Calculer la résistance équivalente aux deux résistances R2 et R3. يعني غادي نحسبوا هاد la résistance équivalente لهاد la résistance هادي وهادي. اذا كنشوفوا هنايا بان هاد les deux résistances R2 et R3 sont branchées en parallèle ولا en dérivation. اذا هنايا في الحقيقه خصنا نكتبوا les conducteurs de résistance R2 et le conducteur de résistance R3 sont branchés en parallèle. يعني هنايا غير باش كنختصروا صافي. اذا الا كانوا en parallèle، alors la résistance équivalente، alors R équivalente شنو كتحقق لنا؟ La relation 1 sur R équivalente ديال R2 R3 est égal 1 sur divisé par R2 plus 1 divisé par R3. إذا باش نحسبوا هذه قلنا بأن R équivalente est égal R2 fois R3 divisé par R2 plus R3، وكنعوض ب les valeurs. اذا عندي R2 c'est 200 ohms fois R3 c'est 50 ohms divisé par 200 plus 50، اذا اللي غادي تعطيني 40 ohms. 2. Calculer la résistance équivalente à l'ensemble du circuit dipôle AB. يعني غادي نحسبوا هاد la résistance équivalente لهادو كاملين. في الاول حسبنا la résistance équivalente ل R2 و R3، يعني ولا عندي هاد المونتاج هذا، يعني بلاص ما نكتب R2 R3 عوضتهم بهاد R équivalente اللي la valeur ديالها هي 40 اوم. يعني بحال الا عندي R2 R3 en parallèle، بحال الا درت هاد le conducteur اللي غتكون عنده la résistance 40 اوم. دابا السؤال الثاني انني نحسب la résistance équivalente ديال ال circuit كامله، يعني هاد R1 R2 R3 R4 نعوضهم بواحد la résistance équivalente اللي سميناها RAB. يعني هاد le montage كامل غادي يولي غادي نختزلوه، يعني le montage équivalent هو هذا. وبالتالي باش نحسبوا هاد RAB غادي نسميها AB، يعني R équivalente لهاد les résistances كاملين. اذا عندي R1، اذا دابا ولا عندي هاد le montage هذا من بعد التمرين، من بعد السؤال واحد ولا عندي هاد le montage. اذا باش نحسب هاد R équivalente لهادو بثلاثه، اذا عندي R1، R équivalente، R4 en série، يعني هادو كاملين راهم en série. وبالتالي RAB اللي هي R équivalente ليهم بثلاثه، c'est R1 plus R équivalent ل R2 R3 plus R4. اذا كنعوض ب les valeurs، عندي R1 c'est 110 ohms plus R équivalente c'est 40 ohms plus R4 c'est 90 ohms، اللي غادي تعطيني c'est 240 ohms. يعني ولا عندي هاد le montage كامل، هذا هو le montage équivalent لهذا وهذا le montage équivalent. يعني بالتالي ولا عندي هاد le montage هذا اللي فين كاينه UAB، يعني هادو هما les deux points A et B. عندي هنايا UAB وهاد هاد le courant هاد I1 هو هذا، يعني هو اللي غادي يكون دايز في هاد R équivalente ديال les résistances كاملين. عاوتاني هنايا الا بغينا نعوضو UAB، يعني الا بغينا نمثلوها هنا هي هادي، يعني entre point A et B. Mais هنايا في هاد ال résistance R1. دايز I1 وهو نفسه اللي دايز في هاد ال résistance équivalente، وهو نفسه اللي دايز في هاد ال résistance R4. اذا هنايا c'est I1. 3. Déterminer l'intensité I1 du courant dans la résistance R1. إذا طلبوا منا أننا نحسبوا I1. إذا إلا جيت لهاد le montage اللي عندي في الأول ما يمكنليش نحسب هاد I1، لأن باش نحسب I1 أنا عندي إما كنطبق la loi d'Ohm ولا la loi des nœuds. إذا إلا طبقت la loi des nœuds في هاد ال point C راه عندي I1 est égal I2 plus I3، ولكن أنا ما عنديش هاد I2، ما عنديش I3، إذا ما يمكنليش نلقى I1. الا جيت نطبق la loi d'Ohm في هاد la branche AC، اذا ما عنديش انا هاد la tension هاد UAC، وبالتالي هاد le montage ما يمكنليش نستعملو باش نحسب هاد I1. غادي نجي le montage الثاني. اذا في هاد le montage هاد I1 هي اللي دايزه في هاد les 3 résistances، ولكن باش نحسبها انا ما عنديش la tension هاد la tension UAC، ما عنديش la tension UCD، وما عنديش la tension UDB، يعني باش نطبق la loi d'Ohm. اما la loi des nœuds راه ما عنديش هنايا des nœuds، وبالتالي حتى هاد le montage ما يمكنليش نحسب به I1. غادي نجي لهاد المونتاج الاخر، يعني هاد le montage équivalent اللي عندي فيه RAB، يعني اللي كتعوض لي هاد les résistances كاملين. عندي هاد I1 هي اللي دايزه في هاد la résistance، يعني في هاد ال conducteur ohmique de résistance RAB اللي حسبت هنايا، وعندي UAB، وبالتالي في هذا المونتاج ممكن نحسب هاد I1 اننا نطبقوا la loi d'Ohm. اذا غادي نديرو d'après la loi d'Ohm. شنو عندي؟ عندي UAB est égal I1 fois RAB. Alors RAB هي اللي حسبتها هنايا، وبالتالي ممكن نجبد I1 est égal UAB divisé par RAB. UAB, c'est 12 volts divisé par 240 ohms. اذا هنايا راه خص هادي تكون بالفولت، هادي بالاوم. اذا I1 est égal 0,05 ampère. اللي لا بغيت نكتبها بال milliampère c'est 50، يعني نضربها في 1000، c'est 50 milliampères. اذا هنايا غير باش نتذكروا l'unité ديال الميلي امبير، لان كتستعمل في بزاف هاد في l'intensité de courant، لان les intensités de courant كيكونوا عندنا صغار، وبالتالي غادي تلقاوهم الاكثريه بالميلي امبير. 4. Calculer les tensions UCD, UAC, UDB. اذا غادي نمثلوهم في هاد les montages باش يبان لنا شكون هو المونتاج اللي غادي نستعملو. اذا UCD هو هذا، اذا entre les deux points C et D. UAC اذا هو هذا entre les bornes ديال la résistance R1 UAC، et UDB هو هذا entre les bornes de la résistance R4. اذا هذا هو UDB. اذا غادي نبداو نحسبو UCD. UCD هو هذا. اذا الا بغيت نحسبو في هذا le montage غادي نطبق la loi d'Ohm. اذا الا طبقت la loi d'Ohm ما عنديش انا I2، وبالتالي هذا المونتاج ما يمكنليش انني نحسب منه UCD. غادي نمشيو لهنايا. اذا UCD هو هذا. اذا في هذا le montage الا بغيت نطبق la loi d'Ohm entre C et D، اذا عندي هاد la tension I1 هو اللي دايز هنا، ولكن هنا عندي ماشي R2 ولكن R équivalente R2 R3. اذا ممكن نجبد UCD من هاد le montage هذا. اذا غادي نكتبو UCD دائما d'après la loi d'Ohm، UCD est égal R équivalente هي هذه الاولى fois I1. Alors R équivalente, c'est 40 ohms fois I1, c'est 0,05 ohms، واللي غادي نلقاوه 2 فولت. من بعد غادي نحسبو UAC. اذا UAC هو هذا. اذا الا بغيت نحسبو في هذا le montage هذا خاصني I1 وخاصني R1. اذا هادو بجوج عندي، وبالتالي نستعمل هاد le montage. اذا UAC est égal R1 fois I1. Alors R1 عندي هي 110 ohms fois 0,05 اللي غتعطيني 5,5، هنا 5,5 فولت. بالنسبة ل UDB، اذا UDB يعني خصني هاد le courant اللي دايز في R4. اذا بطبيعة الحال هاد le courant اللي دايز في R4 هو I1، لان فاش كيوصل لهاد le nœud C راه غادي يتفرق ل I2 و I3. Mais فاش غادي يوصل هاد les deux courants عاوتاني le nœud D، غادي يعاودو يتجمعوا وغادي يعطينا هنايا c'est I1. اذا راه باينة هنايا في هاد le montage. وبالتالي UDB شنو كيساوي؟ C'est R4 fois I1. Alors R4 راه عندي la valeur ديالها، c'est 90 ohms fois 0,05 est égal 4,5 volts. اذا لقيت هاد les résistances، بهاد les tensions بثلاثة بيهم. الا بغيت نتاكد من هاد les valeurs واش عندي صحاح، طبيعة الحال غادي نجي لهنا، هاد la tension UAB، ولا هنايا باش تبان لكم مزيان، هاد la tension UAB راه خصو يساوي هاد la tension UAC. اذا هاد la tension UAC و la tension UBD DB. اذا هاد علاش؟ لان هاد la tension entre A et B، راه عندي هنايا واحد le montage en série، هاد les dipôles كاملين، هاد les résistances sont montées en série. وبالتالي هاد la tension هذا entre A et B، يعني entre les bornes ديال هاد les résistances كاملين، راه كيساوي la somme ديال la tension entre les bornes de chaque résistance. وبالتالي الا جمعت هاد les valeurs ثلاثة ديال هاد les tensions، خاصهم يعطيوني UAB. اذا غادي نشوف هنايا هاد les valeurs، عندي 5,5 plus 4,5 c'est 10، fois 2 c'est 12، وبالتالي وعندي هاد UAB c'est 12، وبالتالي راه عندي هاد les valeurs صحاح. 5. Déterminer les intensités I2 et I3 dans les résistances R2 et R3. يعني طلبوا منا اننا نحسبوا I2 و I3. اذا بطبيعة الحال ما يمكنليش دابا نستعمل هاد les montages équivalents. علاش؟ لان هنايا فاش عوضت هاد R2 R3 ب R équivalente، راه وليت كنخدم غير ب I1، لان هنايا غيدوز فيهم I1، وهنايا حتى هنا عندي I1. بالتالي باش نحسب هاد I2 I3 غادي ننسى عليا هاد les montages وغادي نخدم بهاد المونتاج الاول. اذا هاد I2 باش نحددها، عندي هاد UCD، عندي R2، بالتالي غادي نطبق la loi d'Ohm وغادي نجبد I2. اذا عندي UCD est égal R2. اذا باش نجبد I2 دابا غادي نخدم ب R2 ماشي ب R équivalente، fois I2. اذا I2 est égal UCD divisé par R2، اللي هي 2 divisé par 200. إذا I2 est égal 0,01 ampère. دابا غادي نحسبوا I3. اذا I3 كاينين جوج طرق باش نحسبوهم. اما نطبق la loi des nœuds في هذا ال point C، عندي I1 وعندي I2، alors نحسب I3، ولا نطبق la loi d'Ohm entre هاد les bornes de R3. اذا عندي هاد la tension، لان هاد la tension UCD راه هو اللي كاين entre les bornes ديال R2، entre les bornes de R3. اذا حتى هنايا راه عندي la tension UCD. علاش؟ لان هنايا راه ما عندي حتى dipôle، ما عندي حتى résistance اذا في هاد ال conducteur، وبالتالي هاد ال C راه هي هنايا، يعني ال potentiel ديال هاد النقطة هادي هو ديال هادي، ال potentiel ديال هادي هي هادي، وبالتالي هاد la tension هذا هو هذا. ولكن الا كانت عندي هنا شي résistance، ما يمكنليش نقول بان هاد la tension هذا هو هذا. بحال هنايا عندي هاد R1، وبالتالي ما يمكنليش انا نقول بان UAB راه كتساوي RCD. اذا خص ما يكون والو في هاد le fil conducteur. اذا قلنا غادي نطبق اما loi des nœuds ولا loi d'Ohm. اذا نبدا ب loi d'Ohm. ان UCD est égal R3 fois I3، ونجبد I3 est égal UCD divisé par R3. UCD c'est 2 divisé par 50، c'est 0,04 ampère. ولا نطبق la loi des nœuds في ال point C وغادي نلقى I1 كتساوي I2 plus I3، وغادي نلقى I3. ولا دابا هنايا فاش لقيتها بهاد la loi ديال la loi d'Ohm، ممكن دابا نتاكد واش عندي هاد la valeur صحيحه. يعني غادي نجي لل point C وخصني نلقى بان I1 est égal I2 plus I3. داني الا جمعت I2، هي هذه اللي لقيتها انا 0.01، و I3 c'est 0.04، غادي تعطيني 0.05 امبير، هي اللي لقيت في الاول. بالتالي كنتاكد بان هاد les valeurs عندي صحاح. تنعاودوا هاد التمرين، راه مهم بزاف، وزيدوا خدموا des exercices، راه كاين بزاف ديال les exercices بحال هاد النوع. دابا راه ما غاديش تلقاو فيهم شي صعوبة ان تلقاو الحل ديالهم.